လက်ရှိမှာတော့ Evan Taki ကတော့ فريق لا عارف يدافع، لا عارف يهجم، ولا عارف يضغط، ولا عارف يطلع من الضغط، ولا باصات صح، ولا تمركز صح، ولا حول ولا قوة إلا بالله. دقيقة كم قبل الشوط الأول، قبل ما يخلص الشوط الأول، طرد، كب الكرت الأحمر، ضرب اللاعب بعينه، دخل الإيد تبعه بعينه. ما بعرف، لا حول ولا قوة إلا بالله. بس سؤال بالله عليكم، من وين بتجيبوا هدول اللاعبين؟ من وين؟ بس بدي أعرف من وين يعني. حسبي الله ونعم الوكيل. بس بيجيبوا لك مدرب ما مدرب، لاعبين مو لاعبين، مسؤولين مو ما بيعرفوا شي بكرة القدم أو بالرياضة، بيحطوهن. لك الله يلعن شرفكن ولاد كلب. حشا الطيبين بس.